خالتي عيشه، راكي هنا؟ سلامة يا وليدي. والله غير كل يوم قلنا نهضر معاك وجات l'occasion. يعيشك يا وليدي، مرحبا. خالتي عيشه، ماشي بزاف عليك الخدمة هذه؟ واش ندير يا وليدي، لازم نخدم على وليداتي، عندي زوج ولاد وبنيته لازم. وولادك على ما يخدموش عليك؟ Normalement هما اللي يخدموا عليك. لازم ندير لهم القفه يا وليدي، القفه القفه. لازم دير لهم القفه. لازم يا وليدي. ربي يطلق سراحهم ان شاء الله. امين امين يا وليدي، امين. ربي يحفظك. ربي يعاونك خالتي عيشه. ربي يحفظك وليدي، ربي يحفظك. صح اخو، جبنات. الله الحمد لله، كيفاش؟ هاي هاي عقوده. Jamais شفتو انا. فباتي عقبه جيب له راه قلش راسك. هما يقولوا كان سلعه شابه. واش هي سمعت. هذا بالبوس، هذا طيح بها طيح بها. دار عمي activé شوية هي. سلم على عقبه. ماشي كاع مخلوع هذا. جابها الصوفر هو. ومن بعد القسم تديهم لا انت غير تدي. هاي طل سامي ها. Oui مامي يا اخي. منها يا خويا، خويا بيع لابوي. ضربوا هذا خوه. Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit, draw. Yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. اسمع السلعة تاع دلواس كاع يشكو منها. كاين اللي يخافوا منه كاع يروحوا يشروا عنده، راك تعرف. واش خويا؟ السلعة تاعكم ما درنا والو. هو السلعة تاعنا الطير تاع l'Afrique خو. Mais شكروا لي تاع دلواس ونيغاس، قال لك مليحة. يدوخ تعرف خويا شحال قلت لك بريتي بابا خو. روح روح نشوف. صح عاود ولي ها. ورجعنا للخبر العزيز. اسمع حنا ما كان السلعة الطير. شي بغينا كوطا. انت انا طولك. كوبي عليك، قول لهم بعد، قول لهم بعد، انا لاتين، قول لهم بعد. هذا بيك تولي ها. دوك يجيني السيد. قول والله اسمع لك خويا الله يبارك، راهم عايشين مليح. مامي الله يبارك مامي، شحال عندي ما الشيخ نهضر معك زوج كلمات شحال وانا نتبع في البالكون نستنى فيه. شكون انت؟ الله يبارك. ومن بعد كي خد درواس normal انا جبتيني نحكي معك، انا شوفي انا هكذا عقليتي، انا نهضر معك الصبح. وين تروح تبهدلنا، وين تروح تبهدلنا انت هكذايا، وين تروح؟ يا دروان يا اخو، شي يدخل السلعة كما العادة تعرف، هي تقرقيبه شابه مليحة نهلكوا كاع الحومه، انا ماذا بيا نجي نبيع لهم. هاي وين راكي رايحة انت؟ ما في خرجه ضرب. كيفاش راني رايحة واليوم صرا لي ما صراش. واش صرا؟ صاحبك دراكاني. بلاك. ايه تبلاني. خويا تشيبو. ايه تشيبو. ادخل تشيبو. ادخلي ادخلي ادخلي. هيا تبعني. والله تتبلانطا. ماشي نية، ماشي نية. دروان هاوي تبلانطا. يا خويا والله ما نية. تشيبو راه دوك يجي تهضر معاه. واه فاطمة. تشيبو. هذا وين جيتي يا هذا وين؟ يا بنتي كنت خدامه، راني من الباطمه الباطمه ما غيتكش. ولادك داروا حاله في الحومه، ضربوا على جالي. ربي العزيز، لو كان قعدتي في الدار يا بنتي ما يصرى والو يا بنتي، درني في الزنق يا بنتي واش ندير؟ يماك شنو راكم دايرين لي انا باش نقعد لكم في الدار؟ قعدي خدمي الشغل، قعدي عاونيني في غدا راني من الباطمه الباطمه. Activé شوية. الله يستر. سلم على مومنا. 50 بالعيد ماشي اللي يديرها، ماشي اللي يدير للناس. صابنا ما تحيد. لا ما تهبلنيش درواس، سلعه ناقصه، ما سلعه ناقصه. فيها خير فيها خير. السي محمد، العباد لا كنت تبيعوا لهم، العباد لا كنت تبيعوا لهم، او واحد فيهم مات overdose. واش درواز، واش شاطر درواز، درواز شاطر معايا انايا، واش كاين؟ سيد واش كاين؟ سيد راهو مات يا سي محمد، مات overdose. ولا واش لهم كامل. الله يسهل عليه يموت، ربي يرحمه، الناس لا تموت، الله يسهل. روح روح حبوا تزيدوا عليها مات، واش ندير لك انا؟ انا تروح تشري، خير العقلية يا اخي، اش تهضر معاها انت؟ درواز واحد الصوبه، هذه نبدا الاخرى واعرة. قول له يا كثير. يا صا شاشي، اما شنو؟ نقتلوهم بلاد يختار، سلعه واجدة. واش خو؟ شو بعتك؟ موح، ايا وشنو؟ ما تبغيش الصرف. يا خو راك تشوف درت كاع واسمو naviguer. على وجه موح ها؟ هاي هذه واعرة، هذه واعرة، هذه واعرة، هذه تبدا تطيح. احباب الشرطة. يا كم ديري حشيش ها؟ درتي عقبه. كم ديري حشيش ها؟ عقبه في ساعة. يا خو ديري حشيش ها؟ زكيتك خويا يا زكي تجري ليا يا خويا. واش كاين؟ واش صرا؟ واش صرا؟ ماما ماما ما باليش واش صرا. شبيها خالتي عيشه؟ ما على باليش قاعدة تهضر معايا طاحت. اجري شوفها اجري اجري. شيبو خويا، هذه بلاصة درواس والنغاز. درواس والنغاز بكري خو. باي باي سلام في المؤسسة خويا. حركتوا لنا كاع البلاصة على بالك. انا البلاصة هذه تاعي c'est bon خويا، ما فيكاش انا خويا. خالتي عيشه ما عندهاش 3 ايام من اللي ماتت. الله يرحمها خويا، على خير يا خويا. ضاع عام من حياتنا وتوفات يمانا وهجرت خوتنا، حنا هما السبالة في الظلام وعزلت الناس. الدنيا سمطت علينا بعد فراق والدينا، ربي يهدينا.